مرات ابوها اول ما بتعرف ان بنت جوزها حامل بتتضايق جدا عشان ابنها هيورث معاهم، وبتعاملها باوحش المعامله وبتقولها انت لازم تنزلي الطفل ده، بس البنت بترفض. وبعد شهور بتحاول معاها كتير بس ما بتقدرش تنزله وبطنها بتكبر، فبتديها شنطه هدومها وبتمشيها من البيت، وبتحاول تتصل على جوزها اللي مسافر بس ما بردش عليها، وبتروح تعيش مع واحد فقير في السكن بتاعه، وبتنزل شغل دعايه عشان تصرف على نفسها ومصاريف المستشفى عشان قربت تولد. بس وهي شغاله بتولد، وبعد ما بتولد بيشوف ان مرات ابوها بتدي فلوس للدكتور عشان يكتب الطفل ده باسمها هي، وهي اللي تبقى امه، وبتكون مش مصدقه اللي شايفاه، وبتقول لها ده ابني ومحدش ياخده مني. وبتروح لابوها المريض في المستشفى وبتقول له ان مراتها خدت ابني وكتبته باسمها، بس ما بيصدقهاش اصلا ان ده ابنها هي عشان ما شافهمش بقاله فتره. ومراته فهمته كمان ان ده ابنها وبنتك عايزه تاخده مني عشان كده مش مصدق بنته. وبعد اسبوع بتقدر تاخد ابنها. السؤال هنا بقى ازاي قدرت تاخده؟ في الاول بتلاقي الورق اللي هي زورت بيه الشهادات وبتصوره وبتروح توريه لابوها، ساعتها بيصدقها وبيقرر ينفصل عن مراته